يعيشك. نعم. هو ناس مولاي. باهي، وصل ضيفتنا للديوان وهاني خالطة عليكم باش نجيب لكم شقة الفطر. D'accord، très bien. حبيت نسقسيك. نعم الباجي. حاب ندير Miss Algérie للرجاله، واش لازمني؟ روح بعد نقول لك واش لازم دير باش تولي Mister Algérie.